بكم اخواتي، اهلا ومرحبا بكم في القناة ديالي شهيوات مريم. اليوم غادي نقدم لكم مقبله بالباذنجان. لهاد المقبلة هذه غادي نحتاجو دنجاله تكون كبيرة، bagnio نديرو فيه الماء والملح، ضروري ما نديرو فيه الملح باش ما يكحلش لنا الدنجال ديالنا. هنايا sauce tomate، هنايا شوية ديال الزعتر وفرماج احمر محكوك والقليل من زيت المائده. غادي نبداو دابا على بركة الله. غادي ناخذ هاد الدنجاله هذه ديالي. طبيعة الحال كما قلت، الماء ضروري نديرو فيه الملح. نقطعو بحال هكايا ونوضعو في الماء اللي فيه الملحة. هانتوما تشوفوا السمك ديالها. ديك الساعات كنغطسوها في الماء والملحه باش ما كتكحالش لينا. هكا يا اخواتي، من بعد ما كملت التقطاع ديال الدنجاله ديالي كاملة، كنغطسهم مزيان في الماء والملحه. بهذا الشكل هذا. صفيت دابا الدنجال ديالي. غناخذ دابا اناء فاش غادي نستف هاد الدنجال هذا. غادي نبدا بسم الله. بحال هكايا، وغادي ناخذ la sauce tomate اللي عندي وغادي نبدا نوضعها على هذا الشكل هذا، ونضيف فوق منها فروماج احمر ونحك عليها شوية ديال الزعتر. نعاود نوريكم هكايا، كل وحده كنخدمها بوحدها، راه ما كيجيوش ملاصقين، كتجي كل دنجاله بوحديتها. انا هكايا نستفهم كاملين كاع باش نوريكم. هكا يا اخواتي، وكنبدا ندير la sauce tomate ديالي هي الاولى هكايا. صافي اخواتي، وكنبدا ندهنهم مزيان. على هذا الشكل هذا. فهاد المقبلة هذه يعني كان تجي مرافقة لاي طبق يعني رئيسي درناه. صافي، ودابا غادي ناخذ فروماج احمر ديالي وضعوا على هذا الشكل هذا. وغادي ناخذ الزعتر ديالي اللي ما كيبغيش الزعتر يدير اي زعما اي اعشاب منسمه كيفضلها يديرها. وانا غادي نبقى غدا اخواتي بهذه الطريقة هذه حتى نكمل لاطه ديالي. هانتوما اخواتي، من بعد ما كملت اللاطه ديالي كيف ما كتشوفوا دابا، كناخذ زيت المائدة وكنبدا نخوي شوية غير باش نساعدها على الطياب، نساعد يعني الدنجال ديالي على الطياب. اللي ما بغاش يدير الزيت ما يديرهاش. صافي اخواتي، دابا غادي ندخلها للفران. على درجه الحرارة متوسطه حتى يطيب الدنجال ديالي ويذوب الفرماج ديالي ونخرجها. هانتوما اخواتي، من بعد ما طابت المقبلة ديال الدنجال ديالنا، فهي كتجي زوينة ولذيذه بزاف، ومن الاحسن نقطعوها رقيقه بهذاك السمك اللي وريتكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا، باش طيب لينا دغيا، والفران يكون على عافية مهيله باش الدنجال ديالنا يجينا طايب. كنقدم لكم هذه المقبلة هذه بالصحة والراحه، وكنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى اخواتي انكم تابوناو في la chaîne ديالي وديروا j'aime الفيديو ديالي.